اكتب اسامينا يا درب العشق، والعشرة نبصم لك ما نفترق. اكتب اسامينا يا درب العشق، والعشرة نبصم لك ما نفترق. هذا الزمن جوهرنا كل البشر، ما شفنا غير حسين صاحب صدق، ما شفنا غير حسين. خادم الحسين المخلص الموفق الأستاذ كرار حسين الكربلائي، للناس معشوق عنوان للشوق، محبوب للروح بالخير.